هذه زفة إهداء من خوات العريس إلى العريس الغالي خالد بن حسن الهذلي، عسى الله يسعده ويتمم له الخير والفرح والسعادة، آمين يا رب العالمين. أخوكم الفنان عايل من قطر. مرحبا يا مرحبا باللي تعنى، مرحبا مليون في خير المحافل. مرحبا يا مرحبا باللي تعنى، مرحبا مليون في خير المحافل. مرحبا يا مرحبا باللي تعنى، مرحبا مليون في خير المحافل. مرحبا ترحيب جنهيل وبنا، بالضيوف اللي لهم مقدار طايل. ابتدى ليل الفرح والشعر غنى، في حفل خالد اخونا بالجزائر. والقصايد جالها دور ومعنى، في زواجه طابت ابيات المثايل. مرحبا يا مرحبا باللي تعنى، مرحبا مليون في خير المحافل.